حتى يثبتوا أن قول الرسول الأعظم وحي، نسبوا له معجزات مادية. ولسبب آخر، كانت في عهد قوة وجبروت الدولة العربية الإسلامية، كان هناك شعوب كثير مفتوحة، والشعوب غير العرب كانوا بالنسبة لهم النبوة يعني معجزات مادية. هن بيعرفوا، سمعانين عن موسى وسمعانين عن عيسى وأحيا الميت، وكانوا ينبئ الناس في بيوتهم، يعني يريدون أن تكون لهم معجزات. ما بيفهموا النبوة إلا هكذا. يعني إنه هن سمعانين بعيسى ابن مريم، سمعانين بموسى. طيب هدول كان لهم معجزات ومذكورة بالمصحف. نعم. طيب وين معجزات نبيكم؟ يريدون أن يقلدوا إنه يعني الأخرى، هيك بيفهمون. بينما العرب، وهذا مو غريب أبدا، لأن العرب بنفسهم عندما كان الرسول على قيد الحياة طلبوا منه المعجزات المادية، وأصر أنه لا يوجد. طيب أنت تفترض أن وقال إذا سمحت دكتور، أنت تفترض أن كل الروايات التي تتحدث عن معجزات النبي صلى الله عليه وسلم المادية كلها خاطئة أو غير دقيقة؟ أنا لا أفترض، أنا أقول الرسول الأعظم معجزته الوحيدة هي التنزيل الحكيم. لكن نقطة. في السيرة النبوية كثير من هي روايات تاريخية. أما هلا أنا بعطي القصص. شوف كثير، خليني أكون دقيق. هناك مثلا سورة التوبة، في أحداث في سورة التوبة ذكرت، في سورة الأنفال في أحداث ذكرت، سورة آل عمران في أحداث ذكرت. ماشي. سورة الحشر في أحداث ذكرت، سورة محمد في أحداث ذكرت. هذه دين صارت لأنه انذكرت في التنزيل. أما السيرة هي تاريخ، يعني ما ذكر من أحداث في المصحف هو دين. يعني تريد أن تقول واضح تماما كلامي أن السيرة تؤخذ من ال لا، الشيء اللي أعرفه من أحداث الرسول الأعظم اللازم أعرفه موجود بالمصحف. هذاك تاريخ. يعني أنا عرفته ما أنا عرفته. طلبوا معجزات، طلبوا معجزات من الرسول صلى الله عليه وسلم. مظبوط، كان بذهنه موجودة. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا، أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا، أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا، أو تأتي بالله والملائكة قبيلا، أو يكون لك بيت من زخرف، أو ترقى في السماء، ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه، قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. يعني ما في هذا. آتينا موسى 9 آيات بينات، أنت أعطيناك أكثر من 2000. هناك اتجاه آخر، هذه المعجزات الحسية المادية التي ذكرها القرآن الكريم، هل كنت إلا بشرا رسولا، وكأن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى لسان القرآن الكريم. لا، لماذا هذه؟ إذا لن يدعو ربه كما في آيات عند أنبياء آخرين، لن يدعو ربه أن يحقق له هذه أبدا. انتبه، شوف، وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. طيب ما بيقولوا بالكتب السيرة إنه انفجرت بالبحصة من بين إيديه والنبع؟ طيب شو يعني؟ قال لهم خليه يتفجر. طيب يعني شو استجاب لهم؟ يعني لا. السبب إنه في بذهن الناس النبي بده يجي معجزات مادية، والبلاد المفتوحة بدهم يقدموا له شيء. شوف يعني كثير مهم، سيرة ابن هشام لا تذكر للرسول سوى 10 معجزات. أي بعد 10 معجزات في سيرة ابن هشام. نعم. للرسول صلى الله عليه وسلم. نعم. معجزات حسية. نعم. سوى على الحسية. نعم. الماوردي في كتاب أعلام النبوة تضاعف عدد هذه المعجزات ليصبح 40. للبيهقي فرغم ضخامة كتابه دلائل النبوة إلا أنه لم يأتي بالجديد عما قدمه الماوردي المعاصر له زمنها، واكتفى بالتوسع فيما جاء به الماوردي من معجزات أو تعداد، كما تفرد عن من سبقه بإفراد الصحابة بالمعجزات. يعني ضاف المعجزات للصحابة. هذا النص الذي تقرأه ما مصدره؟ نعم. ممكن مصدر معجزات الرسول. معجزات الرسول. دراسة نقدية. هذا عم نقول السبب ليش. طيب نحن في أزمة الفقه الإسلامي، يعني هل طلب المعجزات أو استجابة وعدم استجابة الرسول صلى الله عليه وسلم هو موحى إليه؟
عليه الصلاة والسلام. هل هذا يعني يسبب أزمة في العقل الإسلامي؟ لكن الأزمة لأنه شخصية الرسول الأعظم عم تتشوه، عم تتشوه شخصية الرسول الأعظم. يعني أنا أسمع في تلفزيون علنا يقول أحدهم: أنا أتمنى أن أكون ذرة رمل تحت حذاء رسول الله، علنا بالتلفزيون. طيب معقول هالكلام؟ يعني إذا كان أنت يعني إنه عم يحب النبي كثير، تعبير بطريقته عن محبة الرسول صلى الله عليه وسلم. هل يقبل الرسول هذا؟ بس هذا سؤالي. طيب، والآية التي تقول: هل قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. اتبعوني، بس ما أنا أتمنى أن أنا أتمنى أن أكون مع رسول الله إنسان وجها لوجه، وعندي أسئلة بدي أوجه له إياها، هكذا أتمنى. دكتور، هذه يعني فكرة كبيرة، فكرة خطيرة. لا لحظة، هل يمانع؟ إذا كان إنسان، هو إنسان وعلى خلق عظيم، إذا كان قاعد مواجهه واحد إنسان آخر وعم يسأله بكل أدب ولطف، هل يمانع؟ هو أخلاقه العالية، هو أخلاق. وهل يقبل أن يقول إنسان، أن يقول له إنسان أنا أريد أن أكون تحت قدمك، ويقبل ذلك ولا يقبل؟ هو تشويه لشخصيته. يعني أنت عم نشوه شخصيته، إنه هو كما لو أنه يقبل هكذا، كما لو أنه يقبل هكذا، هو لا يقبل هكذا، هو إنسان ذو أخلاق رفيعة جدا. هون الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر في حديث، أنت تقول رواية، ذكر في حديث عن أحبابه وأصحابه، وقال يعني هناك أقوام لم ترني وآمنت بي وكذا. مسألة حب الله، مسألة حب الرسول صلى الله عليه وسلم هي مسألة مسيطرة الآن في العقل. هو حب الرسول باتباعه. أين المشكلة في حب الرسول صلى الله عليه وسلم؟ في اتباعه، هي المشكلة، اتباعه. الرسول نظم مجتمع، أخذ بعين الاعتبار كل شيء في مجتمعه في ذاك الوقت ونظمه. والرسول لم يرتكب المحرمات إطلاقا، والرسول كان إنسان متواضع، والرسول كان يقبل السؤال. كل هذه الأمور كان موجودة، علينا أن نتبعه. وموجودة هذه الأمور الآن في كتب السيرة أيضا. نعم. أنت لا الآن شوف المعجزات هي غير لها شق الصدر، إنه والله كان صغير شقوا له صدره، سووا له عملية. يعني ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب العالمين مش طلب شرح الصدر، مو شرح له صدره سوى له عملية. غير صحيح. الغمام انه كانت وظللنا عليهم الغمام، يعني الرسول العظم كان يمشي فوق غمام، مو صحيح. المي طلعت من اصابعه، ما حصل. الناقة او الشجرة. طيب، يعني هل تطالب اهل القرن الاول هجري او الثاني هجري بعقلية القرن العشرين والحادي والعشرين؟ يعني الآن أنا أتكلم عن الآن، أنا أتكلم، أنا أعيش في القرن ال21. من يتبنى ألقى هذا الكلام الرسول الأعظم، المعجزة الوحيدة الذي أوتيها هي أكثر من 2000 آية من الآيات البينات، أكثر من 2000. هي المعجزة الوحيدة مستمرة أبد الدهر، تتركز في القرآن الكريم، في التنزيل في أبد الدهر. وأنا أقول لك ما حدا بيقدر يقول لي، ما حدا بيقدر. أنا لا أؤمن بهذه المعجزات المادية كلها. حدا بيقدر يقول لي إنه أنت خرجت من الإسلام؟ هل يستطيع أحد أن يقول لي هكذا جملة واحدة؟ يعني لا، أنا أؤمن أن الحكم قد يراه البعض متعسف أو ظالم أو متحامل على الرموز التراثية. لا انتبه، هذا لا يخرج من الملة حتى برأيهم. أنا ما عم بحكي برأيهم، لا أحد يكفر أحد. لا حتى برأيهم هذا لا يخرج. التنزيل الحكيم هو المعجزة الوحيدة والخالدة. والرسول الأعظم أوتي مجموعة من الآيات البينات. هل موسى أوتي منها بس 9؟ هي مجموعة من الآيات أكثر من 2000. طيب،